بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انتهت على هذا الشكل مثل ما تشوفون. حاولت اسوي الخلفية تنسيقا ويا الالوان، الاطار والخط على هذا الشكل. هسه راح اخذ لها صور وينتظر آراءكم وملاحظاتكم. تحياتي للجميع.